يا صباح الفل والزنبق والياسمين الشامي على أحلى عيلة موجودة عندي. حبيت اليوم فرجيكم هذا المنظر الحلو. شوفوا هذا المنظر هون بصير عنا مرة واحدة بالسنة، كل الأشجار بتزهر. هذا الشارع الوحيد الموجود عندي بمدينتي أو بالمقاطعة عندي بشمال الراين. شوفوا سبحان الخالق. رح أقطع للناحية الثانية فرجيكم. شوفوا اليوم حبيت هيك خير لكم عن مواضيع الدايت والوصفات والاشياء الصحية. شوفوا سبحان الخالق، شوفوا على هالمنظر الرائع. هدول بظن انه شجر كرز، وهلأ بهذا الوقت بفتحوا كلهم بالربيع. بيجوا الناس لياخدوا صور، يعملوا فيديوهات. لا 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 لا، شوفوا سبحان الخالق من المنظر، شي رائع، شي خطير. هذا الشارع الوحيد اللي موجود بمدينتي وبمقاطعتي بظن، او يمكن موجود بديسلدورف واحد منه. بيجوا من جميع المدن لهون ليشوفوا هذا الشارع. تعبت ايدي. انا ساكن قريب من هذا الشارع. العرب هون او السوريين هون بيسموه هذا الشارع بشارع الزهور او شارع الورود. شوفوا على المنظر، سبحان الخالق، عن جد منظر قمة بالروعة. يلا راح امشي وفرجيكم الشارع كله، ومنه مدردش معكم وبفتح لكم قلبي شوي. شفت كتير يوتيوبر ألمان ويوتيوبر عرب هون بهذا الشارع، كله عم يعمل فيديوهات عنه، لأنه كل هالقد مشهور هو هذا الشارع هون عنا بألمانيا. ما بعرف إذا باقي الدول الأوروبية موجود مثل هيك شوارع، ما عندي فكرة. اكتبوا لي بالتعليقات يلي عايشين بالسويد، بالنرويج، بالدنمارك، إذا في عندكم هيك شارع. تعبت الله يلعن أخت الدخان شو عم يعمل فينا. شوفوا شوفوا شوفوا، صلوا على النبي. شوفوا سبحان الله، شي رائع رائع. شوفوا الزحمة. كورونا؟ ما في كورونا هون. على فكرة نحن عنا حظر هون وعنا لوك داون، يعني ممنوع التقارب وكذا. بس شوفوا الناس، يعني مو باقي غير عربايات الفول والترمس والبليلة وغسل البنات لتكمل. والله كان عبالي اعمل امبارح طنجرة مجدرة ونزلها بيعها هون الصحن ب5 يورو. حبيت نزلكم هذا الفيديو على اليوتيوب. سبحان الله، ما بعرف ليش بحسكن عيلتي. صحيح عيلتي صغيرة بعدها، بس بإذن الله عم تكبر كل يوم. هيك وفشلكن قلبي شوي وفرجيكن هذا المنظر. مش كتير عم حب نزل على التيك توك، عشان بيجي تعليقات سخيفة احيانا، بلاقي على اليوتيوب انه احسن او اضبط، لانه الحمد لله متابع كل حدا فيكن وبعرف كل حدا فيكن، والحمد لله عيلتي عم تكبر بمحبتكم بتشجيعكم. فهاي هي. ايه صحيح، قبل ما انسى كنت حابب لكم عن شغلة مهمة، ما بعرف يمكن ما تهم باقي المتابعين.
لأنه الحمد لله عندي من جميع دول العالم متابعين، بشكر الله وبحمده. بس حابب هيك نوه عن نقطة للناس اللي عايشة تحديدا بألمانيا، بأوروبا بشكل عام. أنا ما كتير بحب أتطرق لهيك مواضيع أو لهيك موضوع، بس يعني لأنكم حبيتوني وحبيتوا تفاؤلي وعم تثقوا فيه وبكلامي، قلت النصيحة بتكون حلوة. يعني ما بعرف، يمكن بعض الناس يمكن يستجيبوا للشي اللي هلأ بدي أقوله. حابب أحكي وأقول بالنسبة للإقامة والإقامة المفتوحة والجنسية وإلى آخره. بدي أقول بس عن نقطة، بدي أحكي لكم بس عن تجربتي أنا كمحمد. ما رح أحكي عن حدا تاني، وأنا ماني خبرة بهي الأمور. بس أنا حابب أقول كم شغلة لعل وعسى سبحان الله تستفيدوا مثل ما أنا مستفيد. بدي أقولكم إنه أي حدا هلا عم يشوفني، إن كان شاب، إن كان بنت، إن كانت صبية، إن كانت مرة كبيرة، إن كان أي حدا رجال كبير، اشتغلوا أي شي اشتغلوا لحبايب قلبي الموجودين بألمانيا تحديدا. أي شي اشتغلوا إن شاء الله، بالتوزيع الجرايد، توزيع البوست، بسوبر ماركت، بترتيب كراتين بالريال، بأي شي يعني ميني جوب، كل يوم ساعتين. المهم إنكم تطلعوا من الجوب سنتر. للناس اللي ما بتعرف شو هو جوب سنتر من باقي الدول، جوب سنتر هو بيساعد الناس يلي ما عم يشتغلوا. فيلي بدي أقوله إنه أي حدا عم يتابعني هلأ مهما كان عمره، أوكي كتر خيرها الدولة الألمانية عم تساعد الناس ومثل ما بيقولوا وقفتنا على رجلينا. بس صار الوقت إنه نشتغل أي شيء. يعني الشغل مو عيب، إن شاء الله تنظيف البيوت مو عيب. لأحكيكم عن تجربتي أنا ساعدت مرة حدا هون. أول ما أجيت ساعدته، كنت روح لعندها ونظف لها واطبخ لها واعتني فيها. شغل مو عيب أبدا. أنا ما كنت عم بعمل هذا الشيء لإلها هي تحديدا، أنا كنت عم بعمل هذا الشيء لرب العالمين. يلي حابب أقوله إنه الشغل مو عيب يا جماعة. اشتغلوا أي شغلة موجودة، المهم تطلعوا من الجوب سنتر. أنا ما عم قلكم تشتغلوا شغل طويل، ميني جوب، المهم ما بقى تاخدوا من الجوب سنتر أي شيء. يعني هال 410 ما بعرف قديش هي من الجوب سنتر هلا صارت. ال 400 هي اللي عم تاخدوها من الجوب سنتر كل يوم ساعتين، توزيع الجرايد، توزيع البوست، ترتيب كراتين، ترتيب اي شيء باي سوبر ماركت، بالريال، بالريفي، بالليدل، كل يوم ساعتين. ما حتخسر من وقتكم شيء، بالعكس حتفيدكم. ليش حتفيدكم؟ انتوا وقت تقدموا هلا على الإقامة المفتوحة ولا الجنسية لازم يكون أو لازم تكونوا عم تشتغلوا. لازم. أحكيكم عن تجربتي. أنا من فترة قدمت على الجنسية، ما قدمت على الإقامة المفتوحة بصراحة. أنا دغري من الإقامة دغري عم أقدم على الجنسية. يعني أنا نطيت عن الإقامة المفتوحة خلص، بس على الجنسية. شو شروطها؟ أنا كنت عم بشتغل، هذا أول شرط مستوفيه أنا. ولغة B1، بس B1. وأنا لغتي مو كل هالقد، يعني أنا ماني بيرفكت بالألماني والله وفضحة. المطلوبة لغة بس لأقدر مشي أموري هون بألمانيا. أنا ما بدي C1 أو ما بدي لغة والله بيرفكت، بس B1 لأقدر امشي واتماشى مع الحياة هون. والكورس السياسي هذا هو اللي بتتطلبه الجنسية هون بألمانيا. بس هاي هي الشروط.
انا حبيت احكي لكم هون لانكم تثقوا بكلامي، حبيت فيدكم لانه في كتير ناس بتطلع وبتحكي وبدهم بي ايز وبدهم ايز وبدهم شغل وبدهم فلت سايت وما بعرف شو ما بعرف شو بدي احكي. هذا انا يلي صار معي عم بحكي لكم اياه. بي ايز لغة الألمانية مستوى 1، كورس سياسي عن ألمانيا، وإنك عم تشتغل أقل شيء سنة. أنا هذا صار معي. هلأ في بعض المقاطعات يمكن إنك تشتغل 6 أشهر، وبترجع لكل موظف موجود، ترجع لكل موظف موجود. فيلي بيقلكن إنه سي اينز أو بي فاي أو ما بعرف شو، أنا هذا صار معي هون بمقاطعتي بشمال الراين. وهلأ ناطر، يعني أنا ناطر، يعني لسه بعد ما أخذت الجنسية، بس هلأ ناطر. فمو غلط الإنسان إذا اشتغل بأي مكان بأي شيء، مو غلط، مو غلط. نحن هون جايين كسوريين أو كعرب، إن كان عراقيين أو أي حدا، جايين نبني وطن. تركنا بلادنا فجايين هلأ هون نبني وطن. مو غلط نشتغل بالبوست، بالجرايد، بسوبر ماركت، بالليدل، بالالدي، بالريال. مو غلط ابدا ابدا ابدا. يلي متابعني انا حاكي قصتي كيف جيت لهون وعانيت كتير لبنيت حالي، فمو غلط ابدا. هلا انا ما بدي كمان الصبايا هون يلي متجوزين يتكلوا على جوازهم. ابني حالك، ساعدي جوزك، كوني سند لإله، ما تخليه هو بس يشتغل. هلا يلي مو قادرة خلص. بس انا عم بوجه كلامي للشباب والصبايا يلي لوحدهم، للنساء الكبيرة يلي لوحدها، يلي بحاجة لجنسية. يا اختي او يا اخي، الشغل مو عيب، ونحن فينا نشتغل اي شيء. ان شاء الله تنظيف البيوت كل يوم، ان شاء الله تنظيف شركات كل يوم، ساعتين ما حيكسرونا. ميني جوب او تايلت، ما بعرف شو بيتسمى بالعربي، يعني مو دوام كامل، مثلا 3/4 دوام. هذا كله بيفيدنا، بيفيد مستقبلنا وبيفيد حياتنا لقدام. هون نحن تركنا وطننا عشان نبني وطن هون. فهذا يلي حابب قوله. تجمعوا الناس علي فكروني عم بلقي شي خطبة او شي شغلة وانا عم بحكي بالعربي. فما بعرف، بتمنى هيك يا رب تكونوا هيك اخذتوا شوية طاقة وتفاؤل عندي بالحياة. بدي اقول شغلة بس للناس اللي لاخواتنا السوريين وحبايب قلبي السوريين موجودين بالدنمارك كمان. بعرف الوضع اللي عم تمروا فيه، بس تفائلوا. الله كبير والله ما بيترك حدا، وبإذن الله ما حيصير شيء بإذن الله، ولا حيتم ترحيلكم. حطوا محامي، التجئوا للمنظمات، التجئوا لكل شي جمعيات بتساعدكم. مو سهل تتركوا الشي اللي بنيتوه بالدنمارك وهيك يرحلوا لكم. صعبة، حاسس فيكم، بس ما تسكتوا عن حقكم. انتوا من حقكم تبقوا وتضلوا، من حقكم. فخلينا نزرع هيك شوية حب بينات بعضنا. هلا انا بعرف وواثق من المتابعين عندي، يعني واثق كتير، وعم شوف كمية الحب بالتعليقات. يعني هذا الشي ما بقدر اعبره، اقسم بالله ما بقدر اعبره قديش بتعطوني هيك امل وتفاؤل وحب. يعني انا باخذ منكم الحب، بدي برجع لكم الحب لإلكم. فاقسم بالله انا كتير مبسوط فيكم وكتير كتير بحبكم. ومثل ما قلت لكم عائلتنا هلا عم تكبر بمعيتكم وبفضلكم. ويا رب هيك شو بيقولوا نكفي المشوار، نصير اكبر عائلة على اليوتيوب وعلى السوشيال ميديا، بهمتكم بمحبتكم. يا رب. حبيت هيك بس اصطبح معكم. ما بعرف يمكن اليوم او امبارح
ليلة القدر، فما يعني الدعاء بيقولوا فيها مستحب. الله يوفقكم جميعا والله ينولكم بالكم جميعا. هلا ما بدي اقلب لشيخ والله يتقبل صيامكم وطاعتكم وهيك. شو كمان ما بعرف شو بيقولوا كمان ويا رب تكونوا بألف خير. حبيت صوركم بس هذا المنظر الحلو هيك، وقول كم كلمة أو مثل ما بيقولوا فشلكم قلبي، لأنه أنا من الأشخاص اللي ما كتير بحب فش قلبي، بس عن جد بعد ما عم شوف كمية الحب اللي عندكم صار الوقت إني أثق فيكم، إني أحكي كل شيء بجواتي. هذا الشيء كتير بيساعدني إنكم تعرفوا أدق التفاصيل عندي. وهذا الشيء كمان مو سر، يعني أنا وقت بحكي لكم إني أنا قدمت عن الجنسية أو اللي صار معي، يمكن أنا بكون عم فيد أشخاص تانيين، أو يمكن عم بعطي أنا أمل بالحياة هون بألمانيا. فهذا هو اللي حابب أقوله، وناطر دعمكم ناطر دعمكم. أكيد أنا بكبر فيكم ومحبتكم، وأكيد أكيد اللي جاي أقوى حيكون. مثل ما قلت لكم باقي عندي كتير أسرار، كتير أسرار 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 لا أعطيكم إياها كلها ويا رب تكونوا بألف خير. لا تنسوا تدعموني بلايك، وبحبكم كتير، وسلام.